سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كدايرين مع الصحه؟ كلشي بخير؟ الحمد لله. نهار جديد وفيديو جديد يلقاكم يا ربي في احسن الاحوال. كدرتو؟ دايرين مع شي برده البنات. المهم بدينا في هذا الصباح بالقهيوه كالعاده، وهنا كنصيف الاومليت. البنيات راهم كيلبسوا دابا، كيوجدوا باش يجي ال transport ديال المدرسه. هنا اختي نصايبوا البيضات، عرفتوا راه مع هاد البرد سبحان الله كلشي اللي كلا شي حاجة خاصو عام يزيد. ايوا المهم نصايبوا ان شاء الله الفطور، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. غادي ان شاء الله نصايب فطور ويمشيو البنات. نوض نصاوب ليا اختي واحد الرفيسه. المهم هنايا راه بعد ما مشاو ما بينتش الفطور، لان تعرفوا انا كنصايب وحده راه واقفة عليا، ماما بغيت نمشط شعري، ماما بغيت هادي، راه يدي هكا ويدي هكا، الله يحسن العوان. فهنايا البنات بديت حطيت الطحين باش غنصايب شوية الرفيسه. كما قلت لكم الحال بارد، راه كيبان من الشرجم الحال داير مغيم. يا ربي ترزقنا بالشتا وعطاه لنا على قد النفع يا ربي امين. ولكن قبل من سميتو راه مشيت حتى ضربت واحد الدويره في الدار، قاديت لي تقاد جمعتها، اصلا كتصبح نقية لان كنجمع في الليل انايا المعان وداكشي كلشي كنتجمع غير بحال هكا. الا حطوا البيجامات وهذا كل حاجة كنردها في بلاصتها. المهم والطحين هنايا فما دايرة والو، دايرة غير الطحين والفورص، ودايره شوية ديال هذا شوية الملحة صافي. هادشي باش كنعجنها، ما كنديرش فيها الخميره كاع ولا شي حاجة، ما تندير فيها حتى شي حاجة. المهم غادي ندوز باش نعجنها ونقادها، عاد باش غندوز نصاوب المريقه. غنخلي باش سميتها باش العجينة ترخف ونخليها تقاد، عاد باش نمشي نصايب هنا المريقه. هيا كيف ما قلت لكم هنا غير درت دوك الكويرات ديال العجينة وغطيتهم بالسلوفان، وغندوز باش نصب المريقه. هيا انا راه تنوري فيكم، تنقول لكم ها نتوما راني المهم هادشي انا قلته لكم دابا. عفوا. فهنايا البنات غادا ندوز كيف ما قلت لكم اللقطة ديالها، كنت كنصور معاكم ما عرفتش كيفاش اللقطة مشات ولا صون عليا شي حد. المهم هنايا البنات درت شوية دجاج والبصله صافي، هما اللي باش شحرت شوية ديال الخرقوم عرق، شوية ديال البزار، شوية ديال السكينجبير والملحه والزيت وشوية السمن صافي. هنايا بعد ما درت راني درت شوية ديال الماء باش مرقت، وكنتسنى فيه غير باش تطلع ديك الغليه ديال الماء صافي. الماء يغلى وغادي مقرده واحد شوية ديال البصله، مقرده البصله حيت انا نصبت البنات غير بالخضاريه وقاديت بالخضاريه. كتعرفوا هي كتذوب دابا راه وقيتتها وهي دغيا كتذوب. فانا هنايا درت البصله ودرت العدس وشوية ديال الحلبة صافي، وغنخليها غير غتطلع ديك الغليه ديال الماء صافي، وغادي نسد على كلشي غيطيب في خطره الدجاج والعدس. العدس الا كان شوية كيكون يشد الطياب ولا شي حاجة. المهم انا دائما كندير بالحساب هذا الشيء. وغندوز نقاد العجينة، ها هي قاديتها هنايا، طويت العجينة صافي، وغادي عاود دزت عليها السلوفان، غنخليها ترتاح تاني، وحاطه الزويته باش نورق صافي، ونزيد ندير سميتو وغندوز نصاوب واحد الكيك. مع البرد راه لا اله الا الله. صافي صاوبت هنايا، غندير في هذا ال moule العجيب البنات، هذا ديال بيم، انا خديته من بيم، واش كاين في المحلات ولا ما كاينش الله اعلم. المهم هذا هو ال moule العجيب اللي خديت انا، زوين البنات وما تيلصق ما والو. فهنايا غنعطيكم المقادير ديال هذا الكيك ديال ال moule العجيب، دائما حيت هو صغير شوية ماشي كبير بحال ال moule الاخر. غادي ندير هنايا كاس السكر وكاس زيت وجوج بيضات. المهم الا بغيتي ديري ثلاثة الا كانوا صغار، هادو حيت كبار درت انا غير جوج، وواحد ياغورت بال vanille، جوج خمارات، وغنديرها ديال الشوكولا. درت واحد جوج ديال الكاكاو هنايا، ودرت سميتو وحده vanille. صافي هادشي اللي كاين البنات. وغادا نزيد واحد شوية ديال هذا الحلو، هذاك الكاكاو الحلو اللي كيدار مع الحليب، وغادا نزين بال flan والحليب. صافي هادشي اللي كاين. المهم غندوزو دابا باش غادي نقادو هاد المقادير. هاو كيف ما كتشوفوا هنا جوج بيضات، انا عطيتكم المقادير وغنعاود معاكم ثاني مع سميتو. راه تتجي زوينة البنات، تتجي هشيشه، surtout الا تسقات. اللي بغات تسقيها بشوية ديال الماء ونيسكافي ثاني كتعطي فيها واحد الريحة زوينة، كتواتى نيسكافي مع الشوكولا بزاف. وهنايا غنزيد هذاك ال vanille، هاو كيف ما شفتوا. كاين اللي كيديرها بالحامض، كاين اللي كيديرها بالليمون، كل واحد وشنو اللي بغى يدير. المهم الاختيارات كتختلف. المهم هنا غنزيد هذاك الياغورت هو معاهم. صافي وغادي نقاد الخليط كله بهنا بالطراب الكهربائي، ها هو كيف ما شفتوا. صافي غادي نطربهم مزيان مزيان، وغنبدا نزيد بالزيت بشوية بشوية، ها هو كيف ما شفتوا، ها هو كنزيد في الزيت دابا. صافي ملي كتزيدي الزيت غادي ندير واحد جوج كيسان ونص ديال الطحين، كل واحد على حساب الخليط ديال، على حساب الطحين واش كيشرب ولا لا. المهم انايا دائما الطحين هذا اللي كندير كتهز ليا جوج كيسان ونص ديال الطحين. صافي جوج كيسان ونص هما اللي تندير. وعاد باش كتراعي بان راه غادي ندير سميتو، غندير الكاكاو تا هو كيشرب. صافي غندرب هنايا الخليط كامل بال fouet، حيدت الدراب وخديت ال fouet. صافي غندرب هنايا مزيان غير باش تنسجم هذيك العناصر اللي زدت. هو غادي ناخذ حتى الكاكاو، غادي ضروري خصني نغربلو الكاكاو، راه كتعرفوا كيبقى شوية غير باش ما يبقاش مكور لينا في وسط العجين. غنضربو غير في هذيك الصفاي ديال القهوة ديك الصغيرة. صافي وغادي نزيدو نديرو الخليط ان شاء الله في طاوه وندخلوها للفران. الفران انا البنات الكيك دائما الفران كنخليه بارد، ما كيدخل الكيك مع الفران بارد، كنشعلو عليه، ما كنخليه، ماشي كنسخنو ولا شي حاجة. عمرني ما سخنت انا الفران على الكيك. هذه هي اللي كندير. هاهي غادي ندير دابا كلشي في الطاوه هنايا. صافي وندخلوها للفران، راه كتجي زوينة. وهنايا غير دخلتها للفران صافي وسقيت هنايا القصيريه ديالتنا. صافي وغنعمر عليها واحد البريريد ديال اتاي كما شفتوا. ها هي سقيتها وخرجت مع نيشان حيت مشيت حتى جبت عائشة من المدرسة، حيت عائشة بقى عندها الدعم، وملاك جابها ال transport وعائشة بقات عندها الدعم. فسكيتها وخرجت. شوفوا الكيك جات فنه، جات قهويه غزاله. صافي وعمرت البريريد داتاي بالشيبه، اختي كان البرد بزاف، عمرت البريريد داتاي بالشيبه. صافي اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. مشينا تغدينا، قيلا سبق كنسبق المراحل. اتاي معمره اختي. صافي ملي بعد ما تغدينا غندوز باش نصاوب ديك العمارة ديال الكيك ديال المول العجيب. هنا درت البنات نص لتر ديال الحليب، حيت منو غير واحد شوية صافي هو اللي حيدته. وغندرت هذيك ال flan وغندير واحد جوج المعالق ديال السكر سنيده. ها هو كيف ما شفتوا، ها هو غندير جوج ديال المعالق صافي اللي غنديرهم، وغنحطهم فوق العافية. غادي نحركهم بعدا مزيان باش ما تكورش لينا ديك ال flan، خصنا نحركوها مزيان. صافي البنات، وغنحطها فوق العافية حتى هاهي هنايا، حطها فوق العافية مزيان حتى كتغلى مزيان وكتختار واحد شوية. كنضيف لها داك هاهي مع التحريك دائما باش ما تلصقش لينا. انا ما درت لها البنات، ما زدتش مع داك المايزينا. ها هو هنا ال flan كيف ما شفتوا. وهي شوفوا راك غير داك سميتو الحليب غلا بزاف. صافي، وغادي ندير عليه، ها نتوما غندير هنايا هذاك ال flan. صافي، وغنزينو بها. ها نتوما شفتوها، راه كتجي يا سلام غزاله البنات، والله جربوها وخليو لي في ال commentaire دائما الى عجبكم هذا المحتوى وعجبتكم الكيك تتجربوها البنات، وقولوا لي شنو كاين. ودائما ما تنساوش اختكم من les likes. الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.